بقاو لنا غير paupiètes خرجوهم منا. ايوا ما بقاش اسيدي، الله يهديهم. اليهود تما راهم يدمروكم، صوالح مقودين. كيفاه؟ ما كاش كيما الملموس، كاش كيما اللحم direct. خلاص والله ما جاتش عيب نكب لك القدرة هذه على راسك، شرفت لك راسك قاعد ترفطو. والهضره والاحساس مادامك عندك واحد vraiment تكون تبغي نيشان وتحس فيه ويحس فيها، حاجة تخرج من القلب وتوشي نيشان بلا كذب. poupée هذيك بدون احساس non. سكتي سكتي يا العقرب. ماشي خدمة، واليهود راهم يديروا لنا صوالح ويديروا لنا صوالح مقودين، ماشي صوالحنا. كما نقول لهم الله يهديكم، هما كلاه ديروا ريسانكم في ريسانهم، واعرين بزاف بزاف. ديروا abonner في قناة اسلام RD.